انتقل إلى سنة 77. في سنة 77 تم تعيين الأمير تركي الفيصل رئيس جهاز الاستخبارات العامة في المملكة العربية السعودية. نعم. محطات كثيرة جدا، أنا يعني راح أتوقف عند أبرز هذه المحطات، لكن إذا أبدأ بشكل عام كلمحة أولية، أستحضر مقطع من تقرير نشر من ضمن وثائق الأرشيف البريطاني للسفير جون والتون، نشر في جريدة القبس في فبراير 2009. جاء فيه أن الحكومة السعودية أعطت اهتماما أكبر في العام 77 للسياسة الخارجية، وبدأت تحاول لعب دور في القضايا الدولية بعد غياب مصر النسبي عن قيادة العالم العربي إثر مبادرة السادات. هل فعلا كان هناك تبدل في السياسة السعودية تحديدا منذ العام 77؟ مو صحيح، هذا كان رأي للسفير البريطاني، ولكن يعني المملكة كانت قائمة بسياستها المعلنة والمتعاونة مع أصدقائها في العالم العربي وخارج العالم العربي منذ عهد الملك عبد العزيز الله يرحمه. يعني لم يكن هناك تنشيط أو دفع بتوجه جديد للمملكة في عام 77 يختلف عن ما كان حاصل عام 76 مثلا أو 75 أو 73 أو السنين اللي قبلها في الخمسينات والستينات. فالمملكة كانت تقوم بتنفيذ سياساتها التي هي أعلنتها من خلال تعاونها من خلال المحيط العربي، من خلال المحيط الإسلامي، من خلال المحيط الدولي. على سبيل المثال يعني الحرب الأهلية في لبنان بدأت عام 75، والمملكة كانت إحدى الدول الرائدة في محاولة تعاطي مع هذا الأمر. لكن بشكل عام تقول لي السياسة السعودية ما كان فيها تغيير ملفت أو مختلف كما ذكر السفير البريطاني. يمكن السفير البريطاني رأى أنه بغياب دور مصر بعد توقيع اتفاقيات كامب ديفيد أنه المملكة أخذت دور أكبر من السابق. بس من وجهة النظر المملكة العربية السعودية أعتقد في ذلك الحين، وأنا كنت يعني في منصب يسمح لي أني أصل إلى هذا الاستنتاج، أنه استمرت المملكة على نهجها بدون دفع للعب دور أكثر من السابق. طيب عام 77 أيضا كان أيضا حدث عربي ودولي كان مهم، زيارة الرئيس المصري السابق أنور السادات إلى إسرائيل. هذا الحدث كيف كان له ارتداد وانعكاس في البداية على المملكة العربية السعودية تحديدا؟ كان بالنسبة لنا شيء مفاجئ في الحقيقة، لأنه منذ اندلاع حرب رمضان بما ذكرنا في اللقاء السابق معك، التنسيق بين المملكة ومصر على كافة الأصعدة كان قوي جدا. وبعد وفاة الملك فيصل الله يرحمه ومجيء أنور السادات وتعامله مع الملك خالد الله يرحمه مع الملك فهد أيامها كان ولي عهد، استمر على نفس النهج، التنسيق القوي والمتواصل لمواجهة تحديات ليس فقط الاحتلال الإسرائيلي للأراضي العربية وتبعات حرب رمضان، وإنما الأمور الأخرى زي الوضع في لبنان، وضع الفلسطينيين إلى آخره. فعندما أتى الرئيس السادات عام 77 في زيارة رسمية للمملكة، وحصل قبل التوقيع طبعا، قبل الذهاب، قبل إعلانه قبل الزيارة عن الزيارة أو رغبته في زيارة القدس، وصدر بيان مشترك بالاستمرارية في محادثات السلام التي كانت قائمة في جنيف في ذلك الحين وتحت رعاية الاتحاد السوفيتي والولايات المتحدة والأمم المتحدة في ذلك الحين. ولم يتطرق الرئيس السادات الله يرحمه لأي نية عنده لطرح مثل هذا الأمر على المملكة. فأتى بزيارة رسمية للمملكة، ثم ذهب لإيران،
ومن إيران أعتقد ذهب لسوريا أو ذهب لسوريا أول وبعدين إيران، وعاد إلى مصر وأعلن هالتوجه هذا. فكانت بالنسبة لنا كسعوديين وخاصة القيادة، الملك خالد أيامها ولي العهد الملك فهد والمسؤولين هنا، صدمة، لأنه لم يعطي أي دليل أو إشارة إلى أنه سيقوم بذلك أو يستشيرهم. فسارت الصدمة هذه. بحكم العلاقة اللي كانت موجودة، هل حاولتوا تتواصلون معه بعد ما أعلن رسمي أنه؟ ما في شك. لحظة يعني لا، هذه خطوة جدا مهمة يعني. الله مش بس كذا، هو أرسل نائبه في ذلك الحين الرئيس حسني مبارك لكي يشرح للمسؤولين في المملكة موضوع اللي طرحه في ذلك الحين اللي هو زيارة القدس. أنت التقيت مع حسني مبارك ولا مع القيادة؟ لا، كان الملك خالد الله يرحمه يعني كان في نهاية الأسبوع وكان في مزرعته في الثمامة، وكلفت أنا باستقبال الرئيس حسني مبارك أيامها كان نائب الرئيس في مطار الرياض، ثم توجهوا للقاء مع الملك خالد. الملك خالد رفض يشوف حسني مبارك. رفض يشوف حسني مبارك، فاللي التقى معاه سمو ولي العهد في ذلك الحين الملك فهد والآخرين، يعني الملك عبد الله والأمير سلطان كلهم كانوا حاضرين. طبعا سبب رفض الملك خالد كان بسبب موقف أنور السادات. كان غضبان ويعني ما كان يريد أن يلتقي بحسني مبارك في ذلك الحين. بس هو كان جاي الرسالة اللي جاي إنه يبي يحاول يشرح موقف مصر، يبغى يشرح موقف مصر ويبغى يشحذ دعم المملكة للموقف يعني. بس ما لقى أي تجاوب، ما لقى أي استعداد لذلك حتى من الملك فهد ما لقى أي تجاوب أبدا. يعني ليش ما خبرتونا؟ يعني هذا أعتقد أنا ما حضرت الاجتماع اللي صار بين الملك فهد وحسني مبارك في ذلك الحين، لكن تصوري أنه يعني عتاب من قبل الجانب السعودي وعدم فهم خطوة أنور السادات، الخطوة اللي اتخذها رئيس أنور السادات. في 79 أعلنت المملكة العربية السعودية بشكل رسمي قطع علاقتها الدبلوماسية مع مصر من خلال ما اتخذ في اجتماع القمة اللي حصلت في بغداد أعتقد في ذلك الحين. بس هل ظل التعاون مستمر فيما يخص جهاز الاستخبارات مع مصر في ذلك الوقت، ولا قطعت كل لم يقطع الاتصال، واستمرت العلاقات بيننا وبين مصر، والوفود تذهب وتأتي بين البلدين. يعني أشرف مروان، الأمير سعود الفيصل الله يرحمه كان عين كوزير خارجية، وزير دولة في الأول ثم وزير خارجية. الشيخ كمال أدهم الله يرحمه، يعني كان فيه روحات وجيات بين البلدين، لكن ما أدت إلى شيء إلى أن صار مؤتمر القمة في بغداد، واللي اتخذ فيه القرار الجماعي بقطع العلاقات، وحينها المملكة قطعت العلاقات. أو بالتشنجات، وهو ما رأيناه في الساحة العربية. إنها لحظة من لحظات التاريخ، وإنها ساعة من ساعات الشجاعة للتصدي للمزايدات، وبلا التفات إلى الوراء وبلا أي محاولة للسعي إلى كسب ذاتي. ذهب السادات لخوض مسيرة السلام بكل ما فيها من صعاب ومشاق، وليخوض واحدة من أهم جولات النضال بحثا عن السلام، ولكن أي سلام؟ إنه السلام القائم على العدل، إنه السلام الذي يرتكز على الحق وعلى التحرير وعودة الحقوق المشروعة للشعب الفلسطيني. من أجل كل هذا ذهب الرئيس السادات ليطالب بالحقوق ويؤكد الالتزام القومي والعربي، ويعلن من موقع المسؤولية الكاملة أنه لا سلام ولا أمن ولا أمان في ظل عدم الالتزام بالشرعية وفي ظل تجاهل المواثيق والشرائع الدولية. بسم الله
السيد رئيس الكنيست، أيها السيدات والسادة، لقد جئت إليكم لكي نبني معا السلام الدائم العادل، حتى لا تراق نقطة واحدة من دم أي الطرفين. من أجل هذا أعلنت أنني مستعد أن أذهب إلى آخر العام. طيب سموك، أنا أرجع إلى تصريح في سنة 2002 كان لك، تحدثت فيه عن عدة ملفات كنت تعمل عليها في فترة في بدايات فترة عملك في جهاز الاستخبارات العامة، واستقطع هذا المقطع لكلامك. ذكرت أن عملت الإدارة العامة للمخابرات ووكالة الاستخبارات المركزية الأمريكية معا لمكافحة المنظمات الإرهابية ذات التوجه الشيوعي حول العالم. تبادلنا المعلومات حول أبو نضال إلى جانب منظمة الألوية الحمراء الإيطالية وبادر ماينهوف الألمانية والجيش الأحمر الياباني والكثير من المنظمات التي تهدد المصالح الأمريكية السعودية. زيادة السعودية لإنتاج النفط في منتصف الثمانينات، وهي الخطوة التي أدت إلى خفض أسعار النفط ومهدت السبيل أمام فترة ازدهار عالمي، وانسحاب القوات الإسرائيلية من لبنان عام 82، ومساهمة السعودية في القتال ضد الكونترا في نيكاراغوا ربما لم تكن لتقع كذلك لولا التعاون السعودي الأمريكي. ملفات عديدة كانت كنت تشرف عليها. قضية تبادل المعلومات حول أبو نضال كان يشكل تهديد أبو نضال؟ طبعا يعني يشكل تهديد للجميع، لأنه كان يقوم بعمليات إرهابية تمس المملكة العربية السعودية، وعمليات أخرى يعني تمس الاستقرار في المنطقة بصفة عامة. هجمات في لبنان، في مصر، في سفارات للمملكة في الخارج إلى آخره. يعني كان نشط هو في هذا المجال. وصلتوا إلى أي معلومات تخص؟ كان في تبادل معلومات مع الأمريكان ومع غير الأمريكان، يعني ما كان فقط الموضوع محصور في الأجهزة الأمريكية، ولكن التعاون كان قائم مع دول أوروبية ودول عربية، يعني منها مصر ومنها الكويت ومنها الأردن وإلى آخره. طيب أبو نضال قد تكون شخصية يعني عربية في النهاية، لها أنشطة إرهابية في ذلك الوقت، جزء منها كان يمس المملكة العربية السعودية. لكن التعاون الاستخباراتي بين المملكة العربية السعودية والولايات المتحدة في ذلك الوقت في ملفات اللي ذكرتها سموك، مثلا منظمة الألوية الحمراء في إيطاليا، بادر ماينهوف الألمانية، الجيش الأحمر الياباني. شنو كان دور جهاز الاستخبارات السعودي في هذه الملفات الخارجية؟ يعني أنا أعطيك مثل. في أوروبا مثلا كان عندنا إحنا يعني تعاون ليس فقط مع الأمريكان، ولكن أيضا مع أجهزة استخباراتية مثلا في إيطاليا. فمنظمة الألوية الحمراء الإيطالية كانت المملكة تتبادل معلومات مع الإيطاليين مباشرة لمواجهة الخطر هذا. والمملكة في حينها قدمت دعم اقتصادي أو مالي مهم لإيطاليا لكي تثبت الاستقرار الاقتصادي في إيطاليا وتسهل من عملية مواجهة الارتباك الاقتصادي والاجتماعي اللي حصل نتيجة لعمليات منظمة الألوية الحمراء هناك. ألمانيا طبعا كان حصل أيضا دعم سعودي مالي لحكومة هلموت شميت بالذات في ذلك الحين لتوفير استقرار اقتصادي لألمانيا حتى تستطيع أنها تواجه منظمة ماينهوف. ليس فقط ذلك، ولكن تواجه الركود الاقتصادي اللي صار في ألمانيا في ذلك الحين. فكلها كانت يعني تسري في سياسة مواجهة المد الإرهابي في ذلك الحين، اللي هو كان مرتبط بالمد الشيوعي اللي بدأ ينتشر خاصة في السبعينات من القرن الماضي الميلادية
في دول مختلفة في أمريكا اللاتينية وفي أفريقيا وفي آسيا، وخاصة بعد انسحاب أمريكا من فيتنام وما واجهته الولايات المتحدة من روابط داخلية في الولايات المتحدة للنشاط الاستخباري الأمريكي. أنا من أكثر الأمور يمكن لفتت انتباهي خلال هذا المقطع تحديدا كلامك اللي ذكرته عن مساهمة السعودية في القتال ضد الكونترا في نيكاراغوا، ربما لم تكن لتقع كذلك لولا التعاون السعودي الأمريكي. مضبوط. يعني الرئيس ريغان وضع عليه ضوابط داخل الولايات المتحدة تمنع أنه يقدم دعم ضد الحكومة الشيوعية في نيكاراغوا، اللي هو الكونتراس، اللي هي كانت مشكلة من مناهضين للحكم الشيوعي في نيكاراغوا، وطلب دعم المملكة في ذلك. فقدم دعم مباشر من المملكة إلى الجهات النيكاراغوية لكي أمريكا ما يحتاج أنها تقدم الدعم، لأنه ريغان ما كان يقدر، ممنوع من الكونغرس أنه يقدم دعم للكونترا. التعاون هنا شلون كان؟ إذا تشرح لنا أكثر. هذا الملف تم عن طريق الأمير بندر بن سلطان اللي كان أيامها سفير. مش عن طريق مش عن طريق الاستخبارات، مش عن طريق جهاز الاستخبارات. طيب وأنت ذكرت أنه يعني لولا الدعم السعودي لكان المشهد مختلف فيما يخص ملف نيكاراغوا بدون شك. يعني كان مبلغ نسيت والله الحين قديش، بس ذكر في الصحافة الأمريكية نفسها بعد ذلك. انتقل الى ايضا موضوع اخر من ضمن الملفات المهمه العربيه، واللي شخصيا سموك كنت يعني على اطلاع عليها ومتابعه، موضوع الحرب الاهليه اللبنانيه اللي هي يمكن ابتدات سنه 75 واستمرت الى عام 89 الى نهايه فتره الثمانينات. طبعا هي فتره طويله واحداث كثيره جدا، لكن أنا اخترت مقطع للكاتب اللبناني كان له كتاب بعنوان إسرائيل الحرب الدائمة. ذكر فيه كانت بعض الدول العربية تؤيد ضمنا طموحات بشير الجميل الرئاسية نتيجة موقفها الحدي تجاه سوريا. في العام 81 وجهت المملكة العربية السعودية دعوة إلى بشير الجميل لزيارتها، وعند عودته طمأن بشير الإسرائيليين السعوديون غاضبون من تصرفات عرفات وسيفرحون إذا قمتم بإخراجه بالقوة. إلى أي مدى هذا الكلام دقيق؟ والله أنا ما كنت مطلع على مثل هالتفاصيل هذه، واستبعد جدا أنه المملكة عن طريق بشير الجميل تشجع إسرائيل أنها تقوم بهجوم على لبنان. أعطيك مثال على ذلك. عام 81 ميلادي الرئيس ريغان كان تو استلم الحكم في أمريكا، وعلى ما أذكر في شهر 5 ميلادية كنت أنا في واشنطن لمتابعة موضوع شراء المملكة لطائرات الأيواكس الاستطلاعية من الولايات المتحدة، واللي كان عليها ضغوط من الكونغرس بعدم السماح لذلك. بعد انصرام بيعها للمملكة العربية السعودية. نعم. من مهام اللي كلفت بها من قبل الملك فهد الله يرحمه، الملك خالد طبعا كان لا يزال حي أعتقد في ذلك الحين عام 81، أني أعمل اتصالات مع الكونغرس والآخرين لتسهيل العملية. والأمير بندر كان أيامها ملحق عسكري في واشنطن، وساهم في أيضا مجهود إقناع الكونغرس لبيع هذه الطائرات للمملكة. المهم أثناء وجودي في واشنطن إسرائيل غزت لبنان عام 81 غزو أول، واستدعيت للبيت الأبيض في أثناء ما كنت موجود هناك. أي نعم، من قبل الرئيس ريغان. فلأنه الملك فهد الله يرحمه كان يتصل
بالرئيس ريغان مباشرة، ويحثوا على إقناع الإسرائيليين بالانسحاب من لبنان في هذا الغزو الأول الإسرائيلي للبنان. فاستدعيت من قبل البيت الأبيض، واستأذنت طبعا من الملك فهد الله يرحمه، فسمح لي وذهبت. وكان ريغان تو ظاهر من الحادثة اللي تعرض لها بإطلاق النار، فكنت أول مسؤول أجنبي يلتقي به الرئيس ريغان بعد حادثة إطلاق النار. فكان في البيت الأبيض، وذهبت للبيت الأبيض، وكان موجود وزير الخارجية في ذلك الحين الجنرال شو اسمه، نسيت اسمه الحين، المهم، وفيليب حبيب، السفير فيليب حبيب في الخارجية الأمريكية، اللي هو كان مكلف من الرئيس ريغان بمتابعة الأمور في المنطقة عندنا. ومن الأشياء اللي أراد الرئيس ريغان ردا على مكالمات الملك فهد له بإقناع الإسرائيليين بالانسحاب من لبنان، أنه يبغى يكلف فيليب حبيب للذهاب للمنطقة ويلتقي بالمسؤولين السعوديين لإيجاد وسيلة بحيث أنه يتم سحب القوات الإسرائيلية من لبنان. وهذا اللي حصل فعلا، تم إرسال فأنا حملت هذه الرسالة من الرئيس ريغان إلى الملك فهد مباشرة. رجعت للمملكة وسار دعوة لفيليب حبيب، وأتى فيليب حبيب وتجول في المنطقة، وانسحبوا الإسرائيليين. فهذا يناقض كلية ما ادعاه هذا الكاتب، أن المملكة كانت تشجع غزو إسرائيلي للبنان. 82 حدث الاجتياح الأكبر نعم. الإسرائيلي للبنان، كيف تعاملتوا كجهاز استخبارات مع هذا الحدث؟ يعني كنا جهاز جلب معلومات وتوفيرها للمسؤولين، والملك فهد أعتقد كان هو العامل الأساسي في إقناع ريغان للضغط على رئيس الوزراء الإسرائيلي في ذلك الحين بيغن لوقف الهجوم الإسرائيلي. وزي ما تذكر في هذا الاجتياح الإسرائيليين حاصروا بيروت، ويعني كان ما كنت غلطان يعني شارون كان هو وزير دفاع في حينها، وأعلن حينها أو بعدها أنه كان الهدف من ذلك هو رأس أبو عمار الله يرحمه. فتدخل الملك فهد هو اللي أوقف هذا الهجوم الإسرائيلي على لبنان من وصول إلى بيروت، الانسحاب من حصار بيروت. بقوا هم في الجنوب، لكن انسحبوا من المدن الرئيسية بعد تدخل الملك فهد. نعم. في موضوع الحرب الأهلية اللبنانية بحكم متابعتك، من المتسبب الأكثر؟ هل هو التواجد الفلسطيني ودور ياسر عرفات في ذلك الوقت؟ الجميع، ولا هي الأحزاب اللبنانية المتناحرة فيما بينها؟ الجميع ملامين، والكل أراد أن يستغل الآخر لطرح أجندة أو قضية أو لكسب إن كان معنوي أو سياسي أو حتى مالي. فالكل ملام في هالأمر هذا. من يتحمل المسؤولية الأكبر؟ الكل. ما أعتقد نقدر يعني نقول هذا كان مذنب أكثر من هذا. الفلسطينيين لا شك كان لهم يعني توسع
نفوذي في لبنان، اللي أشعر اللبنانيين أو فئات من اللبنانيين بأنهم هذول هم اللي مسيطرين الآن في البلد. الإسرائيليين طبعا لعبوا دور من خلال اتصالاتهم ببعض الفئات اللبنانية أو مباشرة أيضا بتأجيج الصراع والخلاف. الأحزاب اللبنانية المختلفة إن كانت سنية ولا درزية ولا مسيحية ولا شيعية، كلها حاولت أنها تستغل هذا الوضع. الرئيس حافظ الأسد الله يرحمه استغل الأمور كذا لكي يذهب للبنان. الجامعة العربية قصرت في ذلك الحين أيضا، قصرت أعتقد لأنها يعني ما كان عندها هاك المدى النفسي للاستمرارية هناك. زي ما تذكر كان في قوات نسيت ايش اسمها الحين، قوات الحاجة العربية اللي تدخلت في قوات حفظ السلام. نعم، قوات حفظ السلام، حفظ السلام العربية، وكانت السعودية منها السعودية، وقوات أخرى أعتقد من شمال أفريقيا، من السودان، الجزائر ولا المغرب ولا يعني وغيرها من ما أدري إذا كان الكويت أيضا أرسلت قوات ولا لا، بس يعني اتخذ هذا القرار، وفي النهاية انسحبت كافة القوات منها السعودية وبقيت القوات السورية. قبل القوات السورية فيما يخص المملكة العربية السعودية، في ظل هذا التنوع في الأحزاب اللبنانية اللي موجودة في ذلك الوقت خلال فترة الحرب الأهلية اللبنانية ومنظمة التحرير الفلسطينية، المملكة العربية السعودية كانت أقرب إلى أي طرف؟ لا، ما أقول لك المملكة كانت أقرب لأي طرف، وإنما أقول لك أنه كان في أحزاب لبنانية جهارة تعلن عداءها للمملكة. مثل منو؟ مثل اليساريين اللي في لبنان. نسيت والله الحين، يعني في طلعت أسماء في ذلك الحين يعني ما هي في الذاكرة، وتزعمت في فئات من الشعب اللبناني وأعلنت عداءها للمملكة وإلى آخره. فكانت المملكة تتعامل مع الأشخاص اللي هم مستعدين يتعاملوا معه. كمال جنبلاط كان أحدهم. كمال جنبلاط كان من الشخصيات الذين يزورون المملكة ويتفاهموا مع المسؤولين في المملكة، ولم يكن هناك عداء من المملكة لكمال جنبلاط، لشخص كمال جنبلاط. المملكة تعاملت مع الفئات المسيحية مثلا هناك، قوات كان الكتائب، إن كان الفئات الأخرى، القوات أي نعم، تعاملت مع بعض الأحزاب الشيعة وبعض رموز الشيعة، مروان مش نسيت اسمه الحين، حسين الحسيني مثلا، اللي هو كان فترة من الفترات رئيس البرلمان، مجلس النواب، أي نعم، وغيرها من الشخصيات اللبنانية تعاملت معها. حزب شمعون مثلا المملكة تعاملت معهم، يعني كان لها اتصالات بهذه الفئات. الفلسطينيين كيف تعاملتوا معهم؟ تعاملنا مع أبو عمار. ما كان يسبب، هل كان يستمع الى خلينا نقول النصائح السعوديه؟ واحيانا يفي بكلامه، واحيانا يخلف ما يلتزم به. يعني كان الرئيس الله يرحمه يعني له توجهات احيانا اقدر اسميها تقلبيه، مرة هيك ومرة هيك، والدليل على ذلك موقفه من الغزو العراقي للكويت. يعني. دخول سوريا على الخط بعد موضوع الحرب الأهلية، طبعا هي تفجرت الحرب الأهلية واستمرت. هي دخلت سوريا تحت غطاء الجامعة العربية. كنتوا بشكل صريح سموك قابلين في الدور السوري في لبنان في ذلك الوقت؟ يعني كل الجامعة العربية هي التي أدخلت القوات العربية للبنان، ومنها القوات السورية تحت مسمى حفظ السلام. فلا شك مش بس المملكة، كل العالم العربي. بس هي بقية القوات كلها انسحبت وبقيت سوريا. بقيت سوريا. وطبعا يعني العلاقة مع الرئيس حافظ الأسد كانت علاقة قوية بين المملكة وسوريا.
يعني الملك فهد والملك عبد الله بالذات والأمير سلطان يعني كان لهم صلات قوية بالرئيس السوري، يعني تمثلت في يعني المجاهرة بكل ما يطرأ على الخاطر بين القيادات، والتواصل مع الرئيس حافظ الأسد كان مستمر الله يرحمه. مجهودات الجامعة العربية المختلفة بتشكيل لجان مختلفة، في إحدى اللجان رأسها الشيخ صباح. الملك فهد الله يرحمه طبعا هو اللي بادر بدعوة البرلمان اللبناني كي يأتي للمملكة، اجتمعوا في ذلك القصر وسارت النقاشات تدور بينهم، ولم يسمح لأي أحد أن يتصل بهم لا هاتفيا ولا شخصيا. مسكين يعني رجع لبنان رئيس ثم اغتيل. على وقت الشاه كان هناك ما يسمى بتمثيل للبحرين في البرلمان الإيراني. إذا كانت الثورة في إيران نهجها إسلامي فهذا يعتبر عوض لمصالح المملكة وإلى آخره.